ولا بسوء في صلاة بهذا سنين وزادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك ما لم يدر من مريم ولا يشرك ولا في حكم أحد ولا في حكم أحد ولا واصل ما وحي إليك ولا من كتاب ربه لا مبدل لكلماته كلمات ولا ولا تجمين ولا ولا هذا ولا ملتا هذا إذا فراغ من الوارث هذا ما واصبر نفسك غني كده ملتا هذا واصبر نفسك من ولا ما الذي هذا ربهم كذا ربنا من كذا براحي يريدنا وجهه واجعل ولا تعاد وإنك وانا فريد الجنة الحياة ولا الفرات من أكبر قلبه ذكر وكان أمره فردا واتبع هواه وكان أمره فردا واتبع هواه وكان أمره فردا وأقول لكم ربكم وأن شافر فمن شافر ومن جاهد ومن فليكفر إن أعتدنا للظالمين إن أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادق وإن يستغيث جاهد ومن كذبوه مما كان موهن ياشي ولوجوب سشراب ولا البساط مرتفعا واضرب لنا ما شاء مرتفعا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتها أرنا رجلنا بنا ولا من صابر من تحتهم الأنهار يحلون فيها من تحتهم الأنهار يحلون بنا ولا من صابر من صاحب يلبسون ثيابا خضرا من سندس ثيابا خضرا من سندس واستبرق متقين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا مرتفقا لفظ غلط ہو جاتا ہے مرتفقا دیکھنا رکھوں گی میں واضرب لهم مثل الرجلين واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأهل جنتين من عنب وحفظنا ولا من آخر ولا وجعلنا من جنتين كلتا جنتين تدخلون ولا مضاد من شيء فجر خلال نهر مكان الأسمار فقال لصاحب وهو يحاول وانا أكثر من كذا ولا وأجنا ولا المذاكر وذاكر جل وعلا ظالم لا تقول القرآن ما دون تبيد هذه أبد وما دون صدر ولا قائمة ولا يردت ولا يردت إلى ربي راجل الخير منها والكرم والخير منها والكرم قال له صاحبه وهو يحاوره قال له صاحبه وهو يحاور وكفر بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم من ثم سوى رجلا لكنه ولا رب ولا شربيه ولا شركه بربي احد ولا مذاق في ان ينظر من ولولا إذ دخلت جنتك ولا إذا دخلت جنتك تقول ما شاء الله إلا بالله إن تراني أنا كذا من المعلومة إن تراني أنا كذا من المعلومة وعد نفرا مالا وولدا ہاں ان تارانی انا کلا من کا معلوم ولدا فعسى ربي ان يؤتي يعني خير من جنة وصبانا من السماء وحين أمضى من الفاصلة يقلبك في علامة أنفق فيها علامة أنفق فيها وهي خاوية على روشها وهي خاوية على روشها قال أن يوجد بعد موتها قال أنا كذب وهي خاوية على روشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي ويقول يا ترى ولا مشرك يا ترى ولا تقول ولا في حاجة أن ترى يا رسول الله من دون الله ولا هنالك ويا ترى هو هنالك ولا يا ترى